السلام عليكم بنات. Alors بالنسبة لهاد le pack البنات، فيه ثلاثة ديال les arômes. كاين عندنا ال fleur d'oranger، كاين عندنا fraise chewing-gum، وكاين عندنا l'aloe vera. هاد le pack خطير جدا وكنصحكم به، راه très très concentré البنات، راه vraiment كيخلي واحد الريحة كتحمق. هذا غيطيح غير sur stock، حيت عارفه شنو كاين déjà، تبارك الله ما شاء الله خرجوا منهم. و علاش؟ حيت هذا الصيف بامتياز، راه فيه واحد الريحة كتسطي، الريحة ديال النقاوه، الريحة ديال sucré. Alors بالنسبة لهذا، هذا ديال les chambres، صراحة الله vraiment خطير جدا، فيه واحد الريحة ما مجهده، ما ماشي مجهده وماشي خفيفه، ما بين وبين، vraiment ديال les chambres. fleur d'oranger لا يعلى عليه، عنده المحبين ديالو، عنده العشاق ديالو، ما كاين حتى شي اضافه نزيد عليه. Alors بالنسبة لهاد le pack البنات، تيدير 135 درهم. اي commande خارج المكناس ب 35 درهم، داخل المكناس ب 15 درهم.